السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وكاملين بكم على خير. مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم جبت لكم فيديو اللي غنرد فيه على التعاليق ديال الناس ديال البارح، اللي قلت لكم باللي مشروع ديال رمضان تقدروا تدخلوا منه 3 مليون وكتر في رمضان، حيت رمضان يعني الشهر كيكون فيه بيع وشراء بزاف، واحسن وقت اي واحد يبدا اي مشروع يبداه في شهر رمضان، حيت كيكون فيه ربح وكيكون فيه بركة ورزق وكل شيء. بقاو معايا حتى لاخر الفيديو، مشاهدة ممتعة. بالنسبة للبنات اللي قلت لكم التوابات اللي غتشبروه من عند كليان ديوهم يتبخروا في امايا هي مصلوحية بلانشا. المهم باش كديهم يتبخروا كتبخرهم باش كتفادى انه تو يتجمع ولا تو يتزاد، باش انتينا ملي كتخيط جلابه كتكون قيستيها المولاتة، ملي كتجي هي تديها كتجبرها بحال اللي قيساتها بحال اللي هي كاينه، فهمتي؟ باش ما كتنقاش شي ولا حتى شي حاجه وما كتزادش، حيت كاينين بعض التوابات كيزيدوا بعض التوابات كينقصوا. وبالنسبه للثمن ديال التبخير ديالها راه 2 دراهم كيبخروا. ونزيدكم حاجه اخرى، بالنسبه للناس كاملين مثلا عندهم جلالب وداكشي، مول الامايه دائما نهضروا معاه قولوا مثلا رانتينا خياطه، والخياطين راه 3 دراهم بلانشا كتكون، ما كتكونش ب5 دراهم. هذه غير فكره عطيتها لكم. وبالنسبه لواحد الاخت قالت لي الكرا واش فيه الربح وشنو هما المشاكل ديالو. بالنسبه للكرا فيه الربح كاين، غير شنو خصك تحاول انك تعمل شي حاجه ناقصه الثمن باش الناس يديوها. ومن احسن اذا كنت اذا كتخدم التنبات كتناقص عليك بزاف، يعني كتربح 100%. فهمتي اللي بغيت نقول لك؟ وتعمل الزواق ديال المعلم من احسن في الكرا، يعني ما تحاولش انك تعمل طرز اليد وطرز الماكينه وداكشي بزاف، لا. حتى واذا عملتي الطرز الماكينه اعمل غير الطراساج وانتينا تعمروا بالجوهر باش كتقام لك رخيصه ومزيانه. وتا الطرز تا الزواق د معلم اللي كيخدموا المعلميه راه يعني قفطان يقدر يخدم لك 150 درهم ولا 12000 ولا، وكتجبر الزواقه عامره. وكاينين النوع اللي كيعجبهم الحاجه تكون عامره وداكشي. وحاجه اخرى، ما تخليش البياسات حتى يتكرفصولك، يعني كتشوف البياسه كريتيها 3 4 5 مرات حاول انك تبيعها باش نتينا ما كتضيعش فيها. فهمتي اللي بغيت نقولك؟ يعني ما تخليش البياسه تتكرفص لك بالمره، وتا الكليان ملي كيجي وكيجبر بياسات ما عندك مكرفصه مره كيقول هادي اذا يعني ما عندهاش شي حاجه شي جديد وشي حاجه. حق ملي كتبيع بداك البياسه مزيانه تقدر نتينا تعاود تجدد بداك الفلوس داك الكرا. المهم انا هذه اللي كنت كنعملها، انا كنقول لكم الحاجه اللي عملتها انا وكنت كتسلكني. واحد الاخت قالت لي كيفاش نجبروا المعلميه. انا نقول لك كيفاش تجبرهم. بالنسبه للمعلميه شي اي حومه اي موطع، يعني عادي ماشي شي قيسريه فيها داك المعلميه كبارين وداكشي، اي خياط مشي سقسيه قول له شحال تقدر توقف لي البياسه بماكينه. اذا قال لك 50 درهم ولا 40 درهم ولا 30 ولا حتى 60 درهم، راه عرفوا ما دالك حتى شي حاجه، يعني كيخدم هو بديك الطريقه. وبطبيعه الحال شوف له الخدمه ديالو تكون خدمه متقونه. واذا قال لك كثر راه عرفوا راه خصو غير يربح معاك، يعني فتش على شي واحد اخر. وحاجه اخرى، دائما من دفعوا المعلم د الماكينه انه يخدم لكم بياسه ما تقولولوش يعملنا العقد حاولوا تفتشوا على شي معلم اخر، سقسيو، مشيو الحوانت اللي فيهم تشوفوا الخياط راجل ماشي الخياطه المراه، حيت المراه يعني هي ما تخدمش بيدها راه غتدفع وضروري خصها تربح. لذلك مشيو عند الرجال سقسيوهم، سقسي هذا شحال غتخدم لي، وسقسي هذا سقسي هذا، قول له انا خياطه وان شاء الله غندفع لك بزاف بياسات اذا عملتي معايا الثمن وكنت ثقه في نفسك. باش هو يقول اذا هذه المعلمه هذه خياطه هذه خصني نعمل معك الثمن. الحق اذا حسستيه انك شي وحده عاديه وانك خصك تخدم الجلابه وما عندك حتى فكره على الخياطه، راه بطبيعه الحال غيعطيك الثمن اللي معوض اللي يربح فيه هو. اش انا قلت لكم مشيو عند الخياطين. الخياط واخا ما يكونش كيخدم الراس ويكون عنده المعلم، راه المعلم اللي كيكون كيخدم معاه في المحل راه كيخدم بالثمن ناقص. يعني مثلا يقدر يخدم له غير ب 20 درهم البياسه. علاش؟ حيت كتكون الماكينه ديالو والضو ديالو. وبطبيعه الحال راه المعلم بياسه د الماكينه راه كاين اللي كيخدم حتى 7 8 9 10 في النهار، يعني ماشي كيكونوا خاسرين راهما رابحين.
وحاجة أخرى بالنسبة للنساء ولا البنات ولا اللي مثلا يكريو بمحل، هذه عاود واحد الفكرة. تكري محل ويكون عندك السدة الفوق ولا محل كبير، وإذا كان الراجل ديالك ولا العائلة ديالك يبغيو لك أنك تدخل راجل أنه يخدم معلم يخدم لك الماكينة، راه بطبيعة الحال غيخدم لك بثمن أقل وغتربح أكثر. علاش؟ حيت كيكون معلم دايما حدا يدك، يعني تقدر تخدم حتى 100 بياسة في الشهر، 100 وزيادة في الشهر تخدمهم، حيت معلم كيكون معاك، يعني ماشي معلم كيكون في شي موطع اخر يقدر يشبر من هنا ومن هنا ومن هنا ويخليك نتينا حاصله. بالنسبه للبنات اللي سقسيوني شنو هي السده، هي محل مقسوم، السده وقيله معروفه كنظن. وبالنسبة للمعلمية راه اللي بعينو ما يتلف، أي خياط بان لكم دخلوا عنده نتوما سقسيوه، أي واحد. واش كاين شي معلم كيوقف بالماكينة؟ واش كاين شي معلم يدوز لي واحد بياسة؟ أو لا أنا عندي البياسات وباقي نجيب له غير شنو خصني نجرب دابا الخدمة ديالو واش مزيانة. هضروا بهذه الطريقة وتكونوا واثقين في راسكم، حس براسك بلي نتينا راه خياطة واصلة باش كتعطيه داك الثقة ديالك، كيبدا يحترمك ويتعامل مزيان. ومن ناحيه ديال الضحك والملاغه، ما تضحكوش مع المعلميه ولا تملغوا معاهم، باش كيكون دائما الاحترام، باش اي حاجه قلتيها له يوجدها لك. وبالنسبه للبنات اللي قالوا لي التركب ديال الدرس والتركب ديال الدرس والعقد، الدرس والعقد 30 درهم، 30 درهم الدرس و30 درهم العقد. وحاجه اخرى، ما تعملولوش داك الدرس اللي كبير، المهم تحاولوا حيت الدرس كبير، اول حاجه ماشي موضه، وثاني حاجه غيدير لكم الفلوس زايدين ما كان علاش. بالنسبه للقياسات اللي قلتولي، راه الكتف كيكون فيه 40، والكمام 59، والصدر 28، وإذا زيدتو عملو 29، ومن ناحية الطول 140 متر. هذا هو القياس اللي كيجي قد اللي غليطة معوض، واللي معوضة ماشي غليطة بزاف، وقد اللي ضعيفة نقدروا نقصولا. اما اللي غليطه بزاف هذيك ما نعملولهاش جلابه، هذيك هي تشري ثوب. وحاجه اخرى، اذا جات عندكم شي وحده غليطه وقالت لكم مثلا خصها جلابه، قولوا لها الثوب 3 متر. علاش نقول لكم هاد الهضره؟ باش ما تمشيش هي تشري 2 متر ونص وتجي عندكم وتزق الثوب ما يقداشي وتعرفك ما خياطه ما هم يحزنون. اللي مهم في الامر مزيان هي عمركم ما تحسوا كليانه اللي ما جا عندكم بانكم نتوما اقل منا، او نتوما ما كتفهموش 100%، او نتوما شي صنعه ما كتعرفوهاش. قدروا تحس حيت كاين الفرق، انا نشرح لكم كيفاش. يعني تقدر تقول لك فصل لي الجلابه، تقدر تقول لا والو انا ما نقدرش دابا نفصلها لك، حتى الغدا ويجي موراها تنعطيها المعلم ديالي يفصلها حيت ما عنديش الوقت. كاين الفرق ما بين تقول هاد الهضره وما بين تقول لك فصلي الجلابه، تقول لا والو انا ما كنعرفش نفصل، حتى نعطيها لواحد الخياط ويفصلها لي اولا شي حاجه. يعني شنو كاين؟ غتقول هذه مخيطه ما والو. وبالنسبه لواحد الاخت قالت لي عافاك شحال خصني نراوم اذا بغيت جلابه؟ اذا بغيتي جلابه كتشري الحرير 2 دراهم اللقيه، كتشري 7 اللقيات ياك. واذا بغيتي تزيد معاه الضفيره كتعمل 2 دراهم مترو، 2 دراهم و50 اولا 2 دراهم على حسب، وكاين اللي كيعمل حتى 3 دراهم، كتشري 8 مترو. وبالنسبه للعقد، اذا بغيتي جلابه هوده حتى لتحت بالعقد، كل هذا واحد كواره هيدا العقد كتعمل 10 دراهم، كاين اللي كيبيعها ب 12 دراهم. حق نتينا اذا قلتي له انا خياطه وهذا راه غيخليها لك ب 10 دراهم. جلابه القاع كتحتاج 4 ديال الدوارات، يعني 40 درهم ياك. واذا كان نص طوق كتحتاج غير 40 عقده، يعني 10 دراهم، 40 عقده وحده. بالنسبه لواحد الاخت قالت لي واش من رنده تنصحني بها انني نعملها؟ بالنسبه للبيع يعني نجيك الصراحه اللي كنت انا نعمل ثلاثيه، ما نعمل لا رنده لا والو، نعمل ثلاثيه حتى لتحت وندخل معها الجوهر المهرس، عرفتهم مزيانه بزاف. وانا خدمت بها الجلالب وبيعتهم. شحال بعتهم؟ 600 درهم، 600 650 حتى 700 درهم جلابه ديال الثلاثيه. والثلاثيه بشحال كتخدمها المعلمه هنايا في طنجة؟ كتخدمها لك 250 درهم.
كتخدمها ونتينا الفصاله وكتزيد لها هيدا شي لعيبات ولا شي حاجه، هيدا شي حاجه غير خفيفه وكتبيعها وكتجي كلاس ومزيونه. حيت الرنده فيها تماره، اول حاجه تقدر تضرب تماره وشحال ديال الخدمه وشحال هذا، وتقدر ما تعجبهاش مولاتها اذا ما كانتش متقونه ولا شي حاجه، تقدر ما تعجبهاش. حيت الخدمة الرنده اذا ما كانتش متقونه مليون في المية راه ما كتعجبش الناس اغلبيه كتعجبهم الرقيق، هما اللي كيعطيو فيه الثمن. بالنسبه للاثمنه ديالها كتكون 180 الف فرانك هيدا. وبالنسبه للبنات اللي سقساوني الجلاله بشحال يقدروا يبيعوهم، حاولوا دابا الجلال بلي كنقول لكم خفافين 600 درهم 600 500 درهم. حاولوا هيدا جلابه، حاولوا انكم ما تطيحش عليكم اقل، ما تكونش فوق 25 الف فرانك، يعني ما بين تو وما بين الخياطه ديالها. حاولوا ديبانيوها من هنا ومن هنا ومن هنا ومن هنا باش كتبيعوا باش كتربحوا. وبالنسبه للنوع ديال الطرز، هي تعملوا داك الطرز ديال الدويدات، هي الطرز ديال الرباطي، المهم شي طرز هيدا مزيون في شي جلابه اللي غتبيعوها ب90 الف فرانك، 900 درهم ولا 1000 درهم ولا 1200 درهم. بطبيعه الحال يكون مدخل فيهم حتى الحجيرات، وحاولوا تشريو الحجيرات اللي مزيونين، حيت الجلابه ملي كيكون الحجر مزيون وشي حجريه اللي خرج وكتزيدوهم، يعني تقدر تزيد غير 20 درهم ولا 30 درهم وانتينا تزينه وتكون زيدتي لها واحد الاضافه واعره بزاف. وبالنسبه للجلال باللي ب500 600 درهم 400 450 هيدا، حاولوا عاوتاني انكم تعملوا شي حاجه هيدا خفافيه، شي حاجه ماشي تكون ثقيله وفي نفس الوقت تكون مزيونه، هيدا شي حاجه بالريش، شي جويهرات، شي حاجه هيدا هو هذا مهم، شي شكيلات مزيونه. بالنسبه لواحد الاخت قالت لي بلي شرات جيلاتين ب40 درهم وقال لها حقا جيلاتين غليظ. حتى انا الجيلاتين اللي كنخدم به انا غليظ ماشي رقيق، وجميع الحالات كاين جيلاتين واحد هو اللي كاين، غير شنو الواحد بيع وشرا هو اللي كيتطلب انك تهضر هيدا، فهمتي؟ يعني كيخلي مول الحجاره ولا شي حاجه يقول لك لا حقا، مثلا الحجره تقول له انا شريتها ب50 فرانك، يقول لك لا هذه انا عندي دجاج، نتينا شريتيها بلاستيك. يعني اذا ما كنتيش كتعرف وما كنتيش متيقنه من الحاجه راه اكيد غيعملوها بك، هذه معروفه. وحيت بيع وشرا هيدا كيمشي. بالنسبه لواحد الاخت قالت لي بلي صوبات الرشمه ديال الجيلاتين بالعقيق المهرس والزمرد وما لصقش كيطيح. بالنسبه للزمرد انا باقي ما عملت لكم حتى حلقه بالزمرد، غير شنو دابا نعمل لكم واحد الحلقه بالزمرد باش ما يطيح لك شي، كيفاش يبقى لك لاصق. وبالنسبه للمهرس، المهرس غير ترشو صافي، اما اذا خدمتي به شي حاجه هيدا عامره راه يقدر يطيح حيت ما كيلصقش 100%. وبالنسبه للجلابه اللي كنت لابساها البارح، بيش مخدومه، ها هي كيف كتشوفوا مخدومه ببرشمان، معلم هو اللي خدمها لي هيدا. وهاد الزواقه هذه اللي كتشوفوها هذه معلم ديال برشمان. بالنسبه للبنات اللي غيقولوا لي الثمن شحال، هاد الثمن ديالها كتكون ب 300 درهم. وعملت لها هاد الزواقه ديال الطرز الفاسي في الجناب بكمبيوتر ماشي باليد، الثمن ديالها 300 درهم حتى هي، من جوج الجناب من تحت الكم عملتها حتى الفتحه، حتى هو دا تا لتحت. كنتمنى يكون عجبكم هذا الفيديو ونكون خفيفه وظريفه على قلوبكم، وكنشكركم بزاف على التعاليق اللي كتخليو لي وكتفرحوني بيهم. عفوا. وان شاء الله دابا نعمل لكم بزاف ديال الفيديوهات على الخدمه كلشي، وان شاء الله نعمل لكم كاملين الفيديوهات اللي طلبتوهم مني. وشكرا مره اخرى، الى فيديو جديد ان شاء الله.